احنا النهارده هنتكلم عن الرفيعين اللي عايزين يزيدوا. المرحله العمريه اللي ما بين 18 سنه ل 35 سنه اللي وزنك بيبقى بيأثر بشكل كبير جدا على حياتك، على نفسيتك، على ثقتك في نفسك، على كل حاجه، على مظهرك الخارجي، على كل الكلام ده. الرفيع انا دايما بقول ان هو عنده فرصه يبقى صاحب شكل جسم كويس جدا من غير معاناه كبيره، على عكس واحد تخين نازل. انت بالنسبه لك الموضوع هيكون افضل واحسن، عندك مقاومات تقدر تستغلها بشكل كويس. لكن الهنا او السوق الغلط الكبير اللي بيحصل ناس كتير تلاقيه واحد رفيع وزنه من 55 او 50 كيلو ل 60 كيلو، واحد صاحبه في الشله يقول له انت تاكل اي حاجه وتاكل كل حاجه لانك انت مش باقي على حاجه، خلاص انت راجل قلبك ميت ما عندكش حاجه تخسرها، فبيبسي بقى وكريبات وسندوتشات وحلاوه طحينيه بقشطه واضرب يا معلم. فتلاقي نفسك انت عايز تزيد في الحجم، تزيد في الجسم، تلاقي نفسك لبست بقى نفسك بلوى اسوأ بكتير جدا. كنت رفيع لحالك يعني مزاجك حلو، بقيت رفيع وبكرش، يعني انت ما اختلفتش. ليه بقيت بكرش؟ مع انك كلت حاجات كتير المفروض ان هي تزودك. انت زدت على الميزان وزدت الكرش، الله اكبر عليك، عملت دايره لنفسك، بقيت فلات من فوق، دراعك قد كده وبطنك اكبر حاجه فيك، يعني انت كنت الاول افضل بكتير. فعشان ازيد زياده كويسه اعمل ايه؟ انزل الجيم. يا كوتش ما انا رفيع، انا مش عايز ارفع. مين قال لك يا ابني ان الجيم بس انك انت تخس؟ الجيم لاي اتجاه هتوصل له في شكل جسمك مهما كان، تخين وعايز تخس، رفيع وعايز تتخن، ايا كان. الرياضه هي اساس انك انت تزيد بشكل كويس جدا، وهقول لك هنا ازاي ركز في الكلام او ركزي في الكلام. ليه ننزل الجيم واحنا رفيعين؟ عشان نعمل شكل جسم حلو. اولا الرياضه هي اول عمليه في بناء العضلات، بمعنى انك انت لو فضلت تاكل كتير جسمك هياخد اللي هياخده بناء على القيمه الغذائيه وعدد السعرات الحراريه اللي انت محتاجها، والباقي هيسيبه في صوره دهون. ولانك انت كنت بتاكل اكل فيه دهون كتير واكل مفيش فيه قيمه غذائيه اصلا، يعني مفيش فيه نسبه بروتين عاليه، مفيش فيه نسبه كربوهيدرات مناسبه، مفيش فيه دهون نافعه، مفيش فيه فيتامينات، كنت انت بتاكل حاجات اسوأ ما يكون من القيمه الغذائيه، كان فيها نسب دهون عاليه جدا، نسب كربوهيدرات عاليه جدا، نسب سكريات عاليه جدا في الحلويات، فجسمك مفتقد للعناصر الغذائيه دي اللي هي القيمه. كنت بتديله حاجه فيها سعرات حراريه عاليه جدا وقيمه غذائيه قليله جدا، فبالتالي جسمك بياخد اللي بياخده على اساس النشاط الحركي اللي هو بيعمله. يعني مثلا خد من الاكل ده ربعه، لانك انت بتتحرك وبتفكر وبتروح وبتيجي، فبياخد اللي يكفيه على قد النشاط الحركي، والباقي الجسم بيختزنه في صوره دهون. فتلاقي مره في مره في مره في مره جسمك وكرشك بيزيد، حجم المعده بيكبر زي البالونه كده، تنفخ فيه اكتر ما يفرقعش، يمتد اكتر عشان يستوعب كميه اكل اكتر، فتلاقي كرشك زاد، دهونك زادت، لحمك زاد، لكن انت ما زدتش ولا ربع جنيه عضل. صحتك في النازل لان عضلاتك زي ما هي ما اتاثرتش خالص ولا زادت، بالعكس كنت بتدخل كميه اكل فاست فود ما فيهوش قيمه غذائيه، ما بيغذيش جسمك. فبالتالي الزياده السيئه اللي بتيجي هنا بتيجي من طبيعه الاكل اللي انت كنت بتاكلها، ولانك انت ما بتروحش الجيم عشان خاطر توظف كميه الاكل، فبالتالي برضو عضلاتك ضعيفه وما اتغيرتش خالص غير شكل جسمك بقى للاسوء. فعلشان خاطر ابقى شخص بعضلات وابقى شخص كويس وابقى شخص عندي مقاومات جسم طبيعيه وكويسه وتقدر تتحمل، والاقي زياده جسمانيه كويسه وبنيه عضليه كويسه، لازم اروح الجيم. اروح الجيم ليه؟ لان اول عمليه في توظيف الاكل وفي بناء العضلات بتحصل في الجيم عن طريق الوزن اللي انت بتشتغله، حتى لو كان بار فاضي. البار الفاضي في بدايه الجيم ده معناه انك انت بتشتغل حمل اعلى من اللي انت متعود عليه، يعني انت عمرك ما اشتغلت بار. في الجيم الموضوع مترتب، بتشتغل البار بتعمل الحركه 4 مجموعات في 10 عدات، فده بيوصل العضله اللي انت كنت بتلعب عليها لعمليه اجهاد عضلي او الفشل العضلي او تمزق للانسجه العضليه اللي بيحصل من خلال الوزن والتكرار والاجهاد العضلي، بتوصل لان العضله يحصل لها تمزقات. ولانك انت بتاكل كويس بقى، استغنيت عن الفاست فود والكلام ده كله، بدات تدخل كميه اكل كبيره شويه، زي الفراخ، زي اللحمه، زي السمك، زي البيض، تاكل مثلا الكربوهيدرات بتاعك مكرونه، رز، بطاطس، بطاطا، بدات تاكل حاجات ما فيهاش زيوت بقى ولا صلصه ولا حاجات زي كده، فجسمك يبدا ياخد من مخزون الاكل ده علشان يبني العضلات او يرمم العضلات اللي انت لعبت عليها في الجيم، او يجي دور النوم علشان جسمك يعمل ريكفري، يبدا يعالج بقى، والجروث هرمون يبدا يزيد لانك انت بتبذل مجهود اكتر، فالجسم بيفرز جروث هرمون او التستوستيرون والجي اتش والكلام ده كله
بكفاءه اعلى شويه من اللي انت كنت متعود عليها، لان جسمك بدا يتحفز انه يعمل نشاط حركي. وبالتالي تكرار نفس العمليه على عضلات زي الصدر زي الظهر زي الكتف زي الباي زي التراي زي الرجلين، فتكرار نفس العمليه ليوم واثنين وثلاثه وشهر واثنين وثلاثه، تلاقي جسمك بدات الالياف العضليه اللي فيه ده باي، ده الباي عندك كان فيه مثلا 20 ليفه عضليه زي ما هم، بس الحجم هنا لما يجي يحصل تمزقات هنا الجسم يروح معالجها، وفي المعالجه دي حجمها يزيد شويه. نفس الكلام حصل تمزقات هنا علشان الوزن اللي انت كنت بتشتاله، بعد كده جسمك يعمل هنا ريكفر للانسجه دي عن طريق التغذيه المناسبه اللي انت كنت بتاكلها كويس وماشي عليها لمده ايام وشهور، فتيجي هنا تلاقي حجم العضله زاد، كثافه العضله وقوتها زادت، قوه تحملك واوزانك زادت. ده نتيجه ايه؟ ان انت بدات توظف كميه الاكل المناسبه الهيلثي عن طريق الجيم، فبدات تلاقي جسمك مناسب جدا، بدات تلاقي جسمك فيه متغيرات مناسبه وكويسه. لكن فكره الاكل نفسها مش هتفيدك باي حاجه لو انت رفيع، غير ان هي هتوصل شكل جسمك لاسوأ ما يكون، هتبقى رفيع من كل حته وعندك كرش، ودي اسوأ حاجه دايما بقولها لاي حد رفيع، انك رفيع وكرش. فما تسمعش كلام صاحبك الهبيد اللي بيجي يقول لك لا ده انت لازم تاكل اي حاجه، كل حاجه، جسمك مش هيتبنى من العربيه، مش هتمشي، مش هينفع نحط مكان البنزين ميه ونمشي العربيه، في عناصر كتيره جدا جسمك بيبقى محتاجها عشان عمليه البناء. عمرك ما هتقارن التعب والالتزام ده بواحد بياكل ايه بيتزا وشيبسي وكريبات وعايش شكل جسمه يبقى حلو. الجسم بيتبنى لانك انت بتعمل العمليه زي ما قلت لك في الجيم، بتاكل اكل كويس، بتنام الثلاثه، بتحافظ عليهم، تكرار نفس العمليه واستمرارك عليها هيخليك في الاخر تشوف شكل جسم ناشف وكويس جدا، لانك انت رفيع جسمك هيتغير بشكل اسرع. ادي لنفسك 3 شهور او 6 شهور هتلاقي جسمك اتحول. اعمل اللي انا بقول لك عليه ده بالحرف، انزل اشترك في الجيم، بطل تعمل تمارين حركه كتير. لو اشتركت في الجيم هتبقى محتاج بس تلعب حديد وتسخن كويس، اربطتك ضعيفه لسه، العضله عندك قليله، فده معناه ان الوزن انت هتشتغله هيكون محمل على المفصل. عشان اتفادى الموضوع ده ما ازقش اوزان وخلاص، اشتغل اوزان مناسبه ليا حتى لو كان البار هيبقى فاضي، اسخن واعمل استرتش كويس علشان خاطر اعمل اطاله للانسجه العضليه والاربطه عندي، فتديني مجال حركي كويس بدون ما يحصل لها تمزقات. الكلام ده هيبقى بسيط جدا، نفذه واشتغل وقول لي ايه الاخبار، هتلاقي تغيير كويس جدا في شكل جسمك. اشوفك الحلقه الجايه، يلا بينا.